يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبياني، عربية قلبي وروحي أحرفي ولساني، عربية حسبي بأنك منطقي وبياني، عربية قلبي. لا يستطيع أن يكتب ورقة واحدة فقط باللغة الإنجليزية كما تعرفون. والله الشيء وأمر محير جدا، الذي يحير العقول. أنتم صغار في هذا العمر، والله أنتم تستطيعون أن تكتبوا ما تشاءون وتظهروا ما تشاءون تتكلمون فيما تشاءون. فهذا أمر ولو لا يعجبكم ولو لا يحيركم، ولكن في الحقيقة هذا أمر محير.